ذاك النهار رحت انا نلس فيها باه نسقسي على الشيري قديه، قال لي راهي كاينه 3700 وما سربات حتى واحده. قال لي اصبر ما نعرف لا شهرين ولا شهر ونص ولا باه نبداو نمركيو. والخلل وين؟ والخلل قال لك في ال port كاينين، بصح باه سرباهم من لهنا لهذو ما كانش. يا كنا دوك نشوفوا واحدة اللي هي شيري، قال لك عطيني 320 320. ايه مو بغاش. السوق يطيح، ما يطيحش السوق. كليو 2001 150 مليون ومش بيع. اسمه ماهوش طيح مرة. او العكس زاد طلع. نهضروا. استكسوا ب 115. جديد جديد كيقول لك 260 ويدخلها هنا للسوق، يقول له اعطي لي 320 و60 مليون وما يبيعش، وين راح يروح هذا؟ ها هو المشكل، ها هو الاشكال اللي رانا فيه احنا، ها هو الاشكال اللي رانا انت. je préfère نشري 406 ما نشريش ساكسو، خلينا نهضروا قد قد، نشري 406 اخويا 96 ما نشريش. باش رقمها قد راح تشريها ثاني اللي كانت تدير 100 دوك كيدير 160 170 مليون. نشريها ب 130 ما نشريش ساكسو ب 115 ولا 120 يا اخي، نهضروا قد قد. السمانه اللي فاتت دخلت فراشه قداه 203 2011. اي كي تعود 203 انا كون يسرحوا الشيري نروح نجيب شيري، والله نهضر معاك، والله نروح نجيب هذه 200 واحد مركبها ونروح نشري انا هذيك 230.